سلام بمل على متركبوت ختاتلتن فتوتن حريانوس نيوس زيناتات زلات حيزنا قريبنا لنا نايلو محبريتانا دوب إثيوبيان كينيان نخلت ساعات زغطلا وقت خايدو أديس أبا مبصح زكايدة لعلواي أمريكاو أزاز سراويت بزعبا بحرن طلبات إثيوبيان مس فيلد مارشال برهان جولا واقع لهم زخون سب كفرارحنا ويون كرم خونات كقابلنا أي خلن يقبل جنرال عبد الفتاح البرهان قد عقليتو طاليان قتلت دق انستيو فولي كبن زغبر حقي اصدقنا نايزيو من كالوتن حبريتاتات بزرزر كنقربينا چانلنا لايك شير سبسكرايب بمغبار فلما يحريوم يكبروا دوب إثيوبيان كينيان نخلت ساعات زغطلا وق كم زتخايدة تفليدو توق بتمال مشات زتخايدة تخون إثيوبيا زمدبرهم عطوات داسانة چناب دوب كينيا بمتاو تغسي كم زخبت يتفليدو بوليس مويالي مسحلوت دوبات حيلتات زتات خبابي بمخانتي كتما مويالي زقات أما فتامم ملاش كم زحبون تقاليت لهم حيلتات زتا كينيا نابتبوتا مسبتحو اتناي وق دويلو كوان تنبرم زعبا صفحات تعنوات كنكساب حزي زتوهاب علو مقلت إلان خونبر غازيطاتات زخون يكون حيلة زتا كينيا كم زي تقودو دما اتوم عدوات كن إثيوبياوين كن دما كم زقوصلون حابيران اللوام أديس أبا مبصح زكايدة لعلوي أمريكاوي أزاز سراويت بزعبا بحري طلبات إثيوبيا تزراري بلوم أزازي إز أفريكا كوماند سراويت أمريكا زخونا جنرال داغفين أندرسون مسقدماي منستر أبي أحمد زكايدو ركب بزعبا زوباو تتاكم تزراربن تمراح إثيوبيا بإكس قطو حبيرو جنرال أندرسون مستقلال ستاف سراويت إثيوبيا إيتاما جرشوم فيلد مارشال برهانو جلا كايلو للزبون نترى إثيوبيا بكحي بحري أفدق بحر اختركب تقربو زلات طلبات تميايتو إثيوبيا بسلامو من قدي أفدق بحر كتركب نتقبرو زلات قباب كم زدقف مقلاتو سراويت إثيوبيا زوتو مقلات حابيرو لهم أمريكا وأزاز إز أفريقيا إثيوبيا بكحي بحر بمتاو زيادة سلامة زوباك السرح تخليايلو كم زعمن انتقالات بوغن أفريقيا كوماندو خون إمباس أمريكا أديس أبا جنب زعبا مبصحنيت أمريكا وأزازي زخرو زررب زاقيد إزوت حبري تايلان كلتيوم أزاز سراويت بزعبا قديات شبران زبوز أتاخمون كلتاو متحقازيوم تزراري بوم أديس أبا أفدقي بحري نمركب نمونان حيال دبلوماسا ومنقصغاز تكايد علام زاقيد حيل بحري أب مهنات أب تكايد وزلا مسرح ناي روسيا فرنساي دقف كم زلوا أديس أبا وانتأمت سراويت إثيوبيا قدمت مالاب زوتوتا تماساساله مغلصي حيل بحري إيطاليا بسلطنات تمرتن ملوات لمدن مس حيل بحري إثيوبيا بحبار مسرح زخل كلتا أول زب كم زكايدون تتقلت لوق حيل بحري إيطاليا مس أزاز حيل بحري إثيوبيا مكتل أدميرال كندو غزو كم استرخبون حبيروم أبزون بوغان إيطاليا يخون حيل بحرة حجر بزعوات زرب زوت أنا قريلان إرترا بوغنا بريزيدنت دونالد ترامب نابسلطان دحر مملاسو مس واشنطن زلوا زمدنا نممحياش تبقصوتات كتوسد ترأيام تخونا جزاقي دابي كم زبط حق النزور يكونن قدما منستر أبي أحمد زركبو لعلو سبب سلطنات منقستي مع خناسينات هاجر بزعبا دقايح بحر كبو زتنحو مقلت سات نير تراون كأوتعي تنحو فلايب صغرب أون بوغنا دساباك وتزتنح مقلت سات نتاب شن شعتين 9 زتأوجا لعلاونة إرتراب بملكتو زقت خوينو منستر قدات إرتراب سنبتاب زوت وصفيح مقلتي نزبوغن إثيوبيا زسمع زلو تعو مقلت سات بمتغلالو ملاش بمهاب كم إثيوبيا زأمسلا بمريت استخبى بحجرات أبقربا بتحجرات زركبا ودبات تتقامنت كلون زفقنا حقراو حكيم بمزخ خار أزازي عندما بزتن سمعنت كلتين حجرات راح تفتامنت كلو مخانو أسمير لوم زخوينو جن هزم السلات زيم قبل لجم بحرك على حجر لو علاونت ويدما قوامنا يمقود صار سلطان زوه بكم زيكون أنا تيروم متكلات جزءتها وحدنت أبزر ربزاتها يكون زبلت مقلتين نزمت كل زين مترقوا منه نمتمزازن زقبر زخون يخون فتنا بقادتها لعلونات متنكاف مخانو دما أسمير لو زخون السابق فرارحنا ويون قدم خونات كقابرلنا
ኣይኽእልን እዩ ክብል ጀነራል ዓብደልፈታሕ አልቡርሃን ቁጥዑ ገሊጹ። ኣሜሪካ ኩናት ሕድሕድ ሱዳን ደው ንምባልን ዘቕረበቶ ዳሕራዋይ እማመ ወገናዊ እዩ ንዝብል ነቐፌታ ላዕለዋይ ልኡኽ ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ጉዳያት ኣፍሪቃ ማሳድ እውን ነፂግዎሎም። ኣሜሪካ ስዑድ ዓረብ ግብፅን ሕብራት ኤምሬት ዓረብን ኣብ መንጎቶም ንልዕሊ 2 ዓመት ኣብ ርእሱም ኩናት ተጸሚዶም ዘለዉ ሰራዊት ሱዳን ዕጡቃት ድዓመል ሰሪዕን ከሸማግላይ ፍትና ኣለዋ። ሓላፍ ሰራዊት ሱዳን ዓብደልፈታሕ አልቡርሃን እቲ ዳሕራዋይ እማመ ተወስዶ ምባል ቅቡል ከም ዘይኮነን ሕብራት ኤምሬት ዓረብ ኣብ ትሽምግልና ገሳብ ዝሃለወት ትእማምን ሓደ ወገን ዘሻረወ ከም ዝኸውን ይገሊጹ። ሕብራት ኤምሬት ዓረብ ንድዓመል ሰሪዕ ትሕግዝ ከም ዘላ ብምኽሓድ ማሳድ ብሰሉሳ ዝሃቡ መግለጺ ኣብ ትሽምግልና ከምቲ ጀነራል ዓብደልፈታሕ አልቡርሃን ዝተዛረቡ ዝኾነ ዓይነት ወገናውነት ከም ዘየለ ብምግላጽ ማሳድ ብሎሳብ ኣማኻሪ ፕሬዚደንት ኤምሬት ዓረብ አንዋር ጋርጋሽ ኮይኑ ኣብ ዘካየዶ ጋዜጣዊ መግለጺ ኣብ ባይታ ዘየለ ብኣና ቀሪቡ ዘይፈልጥ ነገር መወከሲ ይጥቀማሉ እንትብል ብዛዕባ እንታይ ይዛረብ ከም ዘሎ ግን ወላ ሓንቲ ንፈልጦ ይብናን ይብሉ። ላዕለዋይ ልኡኽ ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ዝኾነ ኣብ ጉዳያት ኣፍሪቃ ማሳድ ብሉስ ቅድመ ኩነት ከቕምጣልና ፈቲኑ ብምባል ይከሲሱ። እቲ ጀነራል ንሕና ተጣበቕቲ ኩናት ኣይኮናን ሰላም እውን ኣይንነጽግን እንትኾነ ግን ዝኾነ ሰብ ከፈራርሐና ወይ ድማ ቅድመ ኩነት ክገብረልና ግን ኣይኽእልን ክብል ድማ ኣስሚዑሎም። ጣልያን ቅትለት ደቂ ኣንስትዮ ፍሉይ ገበን ዝገብር ሕጊ ኣጽዲቓ። መንግስቲ ጣልያ ብዝሃቦ ፍሉይ ቅትለት ደቂ ኣንስትዮ ፍሉይ መቕጻዕቲ ገበን ንኽኸውን ውሳነ ተዋሂብሎም። እዚ ኣብ ጣልያን ዝተወስደ ሓድሽ ውሳነ ንቅትለት ደቂ ኣንስትዮ ከም ፍሉይ ገበን ጥራሕ ዘይኮነስ ኣብ ጾታ ዝተመርኮሰ ጽልኢት ምዃኑ ብንጹር ይድንግግ። ቀዳማይ ሚኒስትር ጣልያን ጆርጂያ ሜሎኒ እቲ ስጉምቲ ዝደገፈቶ እንትትከውን እቲ ሕጊ ኣብ ዝጸደቐሉ እዋን ኣገዳስነት እቲ ስጉምቲ ብምብርህራህ ድማ እዚ ስጉምቲ ዝናጽነት ክብሪ ነፍሲ ወከፍ ጓል ኣንስተይቲ ንምሕላው ዝሕግዝ መሳርሒ መንግስትን ደቂ ኣንስትዮ ካብ ዓመጽ ንምክልኻል ሙሉእ ተወፋይነት ኣለዎ ክብል ድማ ገሊጻ ዘላ። ኣብ መላእ ዓለም ትርከቡ ተኸታተልትን ፈተውትን ቻናልና ንሎም ዕለት ዝሓዝናዮም ዜናን ሓበሬታን እዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ተመሊስና ብኻልኦት እዋናዊ ሓበሬታታት ክንራኸብ ኢና። ቻናልና ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ብምግባር ፈላማይ ሕርዮም ይግበሩ።